ولكن نعاودوها باش الناس اللي ما طراتش ليهم ما طراش ليهم. وليت فين ما كنجي للدار كنجي في inDriver. Normalement غنديروه بحال الطاكسي، غيكون عنده الصرف. Tell me why حتى كنوصل لل destination باش كنخلصو كيقول لي بلي ما عندوش الصرف. طرات ليا المرة الاولى، طرات ليا المرة الثانيه، طرات ليا المرة الثالثه، و then I learned بلي راه هما كيديروها كتقوليبه، حيتاش كتوصل لواحد البلاصة اللي ما كيكونوش فيها الحوانت كتكون قاحله، معناها ما عندكش كيفاش دير تقول ليه ديني للحانوت نصرف ولا شي حاجة بحال هكا، وكتكون غير على ود 3 دراهم 4 دراهم. كاين اللي كيديروها حتى على 5 دراهم للفوق، وكيشوف ديك الساعة شنو كيطرا، كيدير فيك داك هاه وكدير فيه انت هاه، وكيشوف هو واش عندك ديك السنطيحه enough باش تقول ليه وديني للحانوت خصني نصرف. ديك الساعة وكيبقى يشوفك واحد الشوفه ما هياش. وسيداتي سادتي، هاد القضية منين طرا لكم خصية تكونوا موجدين الصرف عندكم على حساب الكورس، تكون عندك السنطيحه. وداكشي اللي وليت كندير انا، يا بيا يا بيهم.